خلال السنة هاي طلعت قرار الحكومة الإسرائيلية إنه إحنا كأهل كسكان أهل غزة قطاع غزة الموجودين في الضفة الغربية يسمح لنا بالخروج خارج الوطن بين قوسين عن طريق جسر الألمبي والرجوع مطرح ما إحنا بنعيش، مش مطرح ما إحنا موثقين خلال الهويات بإقامتنا اللي هي غزة. فكانت فرصة لأول مرة إني أسافر وأقدر أرجع على رام الله على هواء الوثائق الرسمية بين السلطات الإسرائيلية والفلسطينية والأردنية. الآن أنا بباريس، وبعد شهرين بسمع بالأخبار إنه إسرائيل عم قطعت الاتصالات بينها وبين الحكومة الفلسطينية لأنه بترأسها حماس، والآن أنا عالق هون. يعني هذا الشيء اللي كنت أنا أخاف منه 5-6 سنوات لما كنت في رام الله، ما كنت أرفض إني أخرج عشان هذا الشيء، والآن إشي عم يجبر علي. I went to America for 9 months and I ended up living there for a quarter of a century. I never even learned how to drive a car because I thought I could never even own something that big. I wanted to go back home. And I ended up spending 25 years of my life, the longest years in my adult life, in the US, almost waiting to go back home. And I didn't know at the time that this is almost like what happened to my own people in 1948 when they left their homes thinking they will be coming back after 2 days or 3 days, and they were never allowed to come back home. So they stayed where they are. كنت عايش في مدينة بحفظ كل شيء فيها، كل نسمة هواء فيها عم بتخش عبر الحواجز، وأي أفكار عم تجينا عبر الحواجز. حفظت كل حجر، كل شخص، كل مقهى، كل كرسي لمين، مين اللي بقعد هون، مين اللي بقعدش هناك. You know, I've been living now 7 years in Monton. I don't know the names of the streets. My body has lived in this town for the last 7 years, but my mind and heart were always somewhere else. All these years I lived outside Jerusalem. Jerusalem stayed part of my own imagery. Perhaps even the geometry that I'm working with has a lot to do with the walls of the old city, because that was where I was born, where I always felt protected by the walls. And I find geometry is a perfect language of the exile. بتذكر بعد خروجي من السجن كنت مشارك بمسابقة الفنان الشاب 2002 تابع لمؤسسة عبد المحسن القطان. فخرجت مرسم مكسر وأدوات مكسرة، وكان عندي مشروع بشتغل عليه بطل في وقت إني أشتغل، وكان معي بس شهر ونص أقدر أنجز شيء. فاعتذرت للمسابقة وما قبلوا اعتذاري على أساس حابين إنه أنا أشارك بأي شيء بغض النظر عن المسابقة. فشاركت بعمل بينتينج وإنستليشن بيحكي عن تجربة الاعتقال تاعتي. عملته بعاطفة يعني بشعور أدبي أكثر ما هو شعور فنان، لأني كنت عايش الحالة. بتذكر اللحظة اللي كان لقائنا مع لجنة التحكيم وصاروا يناقشوني في عملي، فحكيت عنه أنا طبعاً بطريقة عاطفية كمان، بطريقة أدبية، فكان مستفز لكمال بلاطة كثير، وهاجمني يعني إنه أنت هون شاعر، أنت مش فنان. بجوز ما كنت قادر في هذيك اللحظة أخرج من الحالة اللي أنا كنت شاعر فيها بعد المعتقل. وفعلا في هذاك اليوم روحت أبكي يعني من كلماته، كانت قاسية يعني. ما كنتش أتخيل للحظة إنه أنا أعمل معرض الآن في باريس وأتفاجأ بكمال بلاطة جاي على المعرض يشوف معرضي ويحكي عن شغلي بهذا الفيلم.
أثر علي بطريقة جوهرية بصراحة بداخلي وبفعلي للفن، إنه حيدت أي شيء عاطفي ممكن يأثر علي، مش بعمل الفني فقط، حتى بحياتي. This guy coming to Paris, he until now he is looking for his survival. In other words, how can he manage to go back legally? And I find it an extremely interesting thing, where his first exhibit in Paris, the title of it is Sortie, meaning exit. The first thing of his encounter with this land of freedom was what the French see as an escape place, and what for him was a place of exile. لقاء بباريس كان زي لقاءاتي الأخرى بالأشياء الثانية، كان بتيه، ضعت 3 ساعات وأنا أحاول أخرج من تحت الأرض. وبعدين قال لي واحد شوف كلمة اسمها سورتي تخرج، وفعلا دورت على الكلمة وخرجت. وهذا الشيء بينطبق تماما على هاني. مش مهم هو شو عانى، مش مهم انه قعد 8 سنين ما طلعش من رام الله، مش مهم انه قعد 10 سنين ما شافش اهله بغزه، مش مهم انه قعد 5 سنوات لاقنع اهل زوجته انه يقبلوا بخطبتهم. المهم شو عمل من فن، وبالنهايه فنه هو الشيء اللي خلانا نيجي على باريس لنشوفه.